فمن أعظم الأمور التي تعين الناس على الباطل للأسف كما يقول عموم البلوى. ما معنى ذلك؟ إن للأسف ناس تعودت إن الحاجة لما كل الناس تقبلها يقول لك يبقى عادي. يعني إزاي؟ يعني لو حضرتك رجعت مثلا من 10 سنين ورا، ابنك مثلا لما كان في الجامعة من 10 سنين، لو كنت جبت له بنطلون والبنطلون مثلا قطعة بسيطة خالص، يقول لك يا ابويا انا مش هينفع اروح الجامعه بالبنطلون ده، اصحابي هيعايروني، البنطلون مقطوع مش عارف ايه، انا عايز بنطلون جديد. تمام؟ خلاص كان كده، خلاص يا ابني هنجيب لك بنطلون. فجاه قال لك ايه؟ لا ده الموضه بقت ان احنا نلبس البنطلون وهو مقطوع. فنفس الولد اللي كان بيقول لك مش هينفع اروح الجامعه قام جايب نفس البنطلون المقطوع. طب هو ايه اللي حصل؟ اللي حصل ان انت للاسف ربيت ابن ما عندوش شخصيه، هو عايش ايه حسب المجتمع ما يقول له. المجتمع لو قال له البنطلون من غير قطعه كويسه يبقى هو ده كويس. لو المجتمع غير رايه يبقى انا مع اللي غير رايه. طب انت شخصيتك انت فين؟ انت قناعتك انت فين؟ انا ما عنديش قناعه. انا انسان ماليش شخصيه، انا من بالي كده دلدول، انا ماشي زي الناس بتقول لي. الناس ماشيه يمين انا بمشي يمين، الناس ماشيه شمال انا بمشي شمال، الناس كلها دلوقتي بتقعد على القهاوي انا بقعد على القهاوي، الناس كلها بتخش الجوامع انا بخش الجوامع. فين شخصيتك انت؟ انا ما عنديش شخصيه اصلا. انا اصلا اتربيت ما عنديش شخصيه، ما عنديش فكر كده اتقال انه فلان ده هو كده اصلا. يقول لك سبحان الله احنا بدون ما عرفناه هو كده انسان محترم وعلى خلق، لا هو ما عندوش شخصيه. طب ايه اللي بيدفع الناس على كده؟ اللي بيدفعه للاسف انا وانت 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 فكره ان احنا بنتقبل هذا الفساد. لذلك كان البخاري رضي الله تعالى عنه يوصي اصحابه الا يلقوا السلام على اصحاب المجالس. يعني ايه؟ يعني يقول له لما تعدي على المواصل كده تلاقي ناس قاعده على القهوه ما ترميش السلام عليه. ليه يا امام محمد بن اسماعيل؟ قال حتى لا يظنوا انهم على خير، عشان ما يوصلش رساله ان هو مش بيعمل حاجه غلط. ما انا النهارده انا قاعد على القهوه وشغالين قناه بتاع رقص وزفت وبتاع وبشرب شيشه كل حاجه، وبيشرب قدامه بتاع مثلا بريل ولا بيشرب مش عارف ايه وكل الاشربه المحرمه دي، وبعدين انا معدي عليه وشكلي بقى شيخ كده ودقن ومش عارف ايه، السلام عليكم ازيك يا حاج فلان؟ ازيك اتفضل. فما يجي واحد بعد كده يقول له ايه يا اخي اللي بتعمله ده غلط. غلط ايه يا عم؟ ده فلان وفلان عدى عليا ومفيش حاجه عادي يعني. وبعدها بشويه حضرتك تعدي عليه وسلم عليه، وبعدها بشويه اتفضل يا حاج اتفضل تعالى نور شرف. الراجل مش حاسس ان هو بيعمل حاجه غلط. انما تخيل الراجل ده لو قاعد وهو عارفك كويس قوي وانت عمال رايح جاي عليه ولا اي حاجه، فيبتدي يسال هو الراجل ده ما بيسالش عليه ليه؟ هو ايه اللي حصل؟ فيبتدي مره في مره حد يسالك هو ايه الحكايه؟ تقول له والله عشان انت بتعمل حاجه غلط وانا مش عايز اشارك في الغلط ده. فانت قاعد مثلا بتشرب مخدرات، قاعد بتشرب شيشه، بتعمل فانا مش هشارك في الاثم ده. لو انت قاعد في مجلس طيب انا هاجي واسلم عليك مش اي مشكله. فاذا ان انا ما ساعدش في هذا المجتمع ان انا الاقي الاثم اساعد عليه، لا ده انا انسحب بالمشهد حتى الناس تتاثر ان انا رافض هذا المشهد. يعني هو النهارده مثلا لو واحد فتح تحت بيتك مثلا كباريه، هتقول عشان هو جاري انزل ابارك له؟ لا طبعا مش هتنزل. ليه؟ لان انت لو نزلت كانك بتقر هذا الامر، ده انت موافق عليه حتى انت نزلت بتفتح له شريك. لما تلاقي مثلا واحد عامل فرح وتعرف انه جاي فيه رقاصه ومش عارف ايه وبعت لك كاس دعوه، تروح؟ طبعا ما اروحش، لان انا لما اروح معناه انا موافق على اللي هو عامله. كان افراح كتير للاسف هنا في البستان تلاقي معظم الافراح فيها مخدرات وفيها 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 وفيها. ايه يا جماعه ده؟ والناس تروح عادي والف مبروك يا حاج فلان والف مبروك. لا ان انا ما اروحش ووصل له رساله المخدرات دي حرام. حتى لما عملت الفرح ده ما حدش جه يبارك لي، الناس ما كانتش تبارك لي ليه؟ اصلا كنت جايب مخدرات. فيجي اللي بعده لما يعمل فرح ما تجيبش يا عم مخدرات، ده الفلان الفلاني لما عمل فرح وما حدش جاله خالص في موضوع المخدرات ده. فيبتدي المجتمع هو اللي غيره، هو اللي خلاه يتغير ويغير فكره. طالما هو ما عندوش شخصيه يبقى المجتمع هو اللي يشكل له شخصيته، يعلمه هذا الامر. الراجل ده النهارده لو قاعد مثلا قدام المسجد فاتح اي محل، لو انا عديت عليه وقلت له تعالى صلي وانت عديت عليه وقلت له تعالى صلي، ده قال له تعالى صلي، من كتر الاحراج هيقوم يصلي. انما لما انت بتخش تصلي وتطلع وهو عايز تروح تسلم عليه مش حاسس ان في مشكله حصلت، ان انا ما قمتش صليت عادي يعني. ايه اللي جرى؟ ما الراجل بيسلم عليا وبيعاملني كويس، الموضوع بسيط خالص. فاذا تتعلم ان انت كمجتمع ما تساعدش هذا الانسان. لما تبقى قاعد في قاعده مثلا تلاقي شباب بيهزروا فواحد بيطعن في عرض امه، يد يا ابن مش عارف ايه ويا اللي امك ما اعرفش ايه، وبيضحكوا وبيهزروا، ده بيطعن امك في شرفها. انت مبسوط الواحد بيقول لك على امك ان هي زانيه؟ ده هزار يعني؟ في هزار ان انا اقول لك امك دي ست زانيه؟ هزار ايه ده؟ يبقى تقف تقول لا بعد اذنك احنا هنهزر ونضحك بس عرض امي ما تجيش ناحيته. يا عم ده احنا بنهزر، لا مفيش هزار، عرض امي ده ما فيهوش هزار. العرب زمان قامت بينهم حرب تسمى باعث الغبراء 40 سنه بسبب طعن في عرض امراه. واحد يتكلم على مراه قامت حرب ال40 سنه بين قبيلتين بيموتوا في بعض. المراه لها قيمه، لها ثمن، لها قيمه. يعني امك دي
هينة عليك لدرجه ان انت تسمع واحد بيخوض في عرضها وبتضحك؟ يعني ايه اللي يضحك في كده؟ انت انسان مش طبيعي ان انت امك بعد كل اللي عملته ده بتسمع بودانك واحد بيقول عليها ست زانيه وتقول اصل هزار. هزار ايه؟ لما تعلم ان الله عز وجل خلقك ورزقك ووفقك ومنحك كل شيء، وبعدين تلاقي واحد ده بيسيب بالدين، ما تقولوش يا اخي اتق الله، يا اخي حرام عليك، يا اخي ده ما ينفعش، انا مش هتكلم معاك تاني طالما بتسيب بالدين. تعظيما لله عز وجل. يا اخي ده لو شتم ابوك بتزعل، فما بالك بالله عز وجل الذي في يده مقاليد السماوات والارض. فاذا تتعلم ان انت كمجتمع ما تشاركش في هذا الفساد. يعني زي ما كنت بدي مثال في احد المساجد، بقول له يعني تخيل حضرتك كده لما يجي في البيت مثلا الساعه 11 اخبط عليك، السلام عليكم ازيك يا استاذ فلان، بعد اذنك ممكن تطلع لي مراتك ترقص شويه عشان اتفرج عليها؟ تقول لي انت مجنون يا عم، هو ده اللي بيحصل في الافراح؟ هو اللي بيحصل في الافراح؟ بلاقي واحد باعت لي كارت بيقول لي ان شاء الله تشرفنا في اليوم الفلاني، هنجيب لك حاجه ساعه وكرسي ونطلع لك اهل عيلتنا يقعدوا يرقصوا البنات وتتفرج عليهم. هي دي الافراح الوقت. فهل الانسان يقبل على كده على نفسه كده؟ لو انا جيت لك البيت انت تقبل كده ولا هتقول لي انت انسان مجنون هتموتني؟ طبيعي الناس تعمل كده. فللاسف هي دي الافراح الوقت. تلاقي واحد بيكلمك يقول لك تعالى اتفرج على مراتي واختي وامي وهم بيرقصوا، تبقى قاعد تقرا يا جماعه الناس دي عاقله، الناس دي طبيعيه، الناس دي في وعيها، وتلاقيه مبسوط وتفضل يا عم الحاج وتعالى طب يا عم العين الرسل يا عم مش حد غريب، غريب ايه؟ ياخدوا عرضك، انت مش راجل، انت مش مسلم، مش عربي، فين عرضك؟ يا اخي ده ابو جهل كان يغار على الاعراض، ده ابو جهل اللي ما عندوش دين ولا بيفكر في اخره ولا اي شيء، انت حتى ما حصلتش ابو جهل. فاذا تكون انت ما بتشاركش المجتمع في هذا الفساد، لا ده انا اكون واحد من الناس اللي بيقفوا لما الاقي حاجه زي كده انسحب من المشهد. لما تيجي الناس تسالني بقى انسحبت ليه؟ اقول له عشان انا مش راضي عن الموضوع ده، عشان الموضوع ده حرام، عشان الموضوع ده النبي صلى الله عليه وسلم نهى عنه، عشان الموضوع ده ربنا لا يرضى عنه. فيبتدي لما انا اعمل كده وانت تعمل كده وانت تعمل كده، الشاب اللي كان مش مقتنع بالبنطلون العادي واقتنع بالبنطلون المقطع هيبقى نفس الشاب اللي كان مقتنع بالافراح دي واقتنع بالافراح الثانيه، اللي كان مقتنع بالمياتم دي واقتنع بالمياتم الثانيه، اللي كان مقتنع بالسجاير واقتنع بانه يبطلها، اللي كان هتلاقي هو نفسه اتغير، لان هو خلاص بقى ده امر واقع، ده شاب مالوش شخصيه. فدورنا احنا ان احنا نشكل له هذه الشخصيه، واعظم ما يشكل هذه الشخصيه المسجد، ان امه بقى ربنا يكرمها تحثه انه يروح المسجد يصلي، يتعرف على ناس صالحين، ناس طيبين، مره يسمع درس من شيخ، مره يسمع نصيحه من واحد، مره يتعرف على راجل كويس، يسمع خطبه كويسه، يبتدي ينصلح قلبه وينصلح حاله. فده لازم يكون شغلك الشاغل في الايام القادمه حتى تكون يوم القيامه مع النبي صلى الله عليه وسلم في الجنه.